شوف جميع حومه في الجزائر تلقى عندنا واحد كيما هذا، سبحان الله. شوف الساعة، نواضر، تريكو تاع ال col، دائما style تاعو تريكو تاع ال col ما ينحوش. وشني عنده دراهم منين يجيبهم ما على بالناش. عنده 208 يدور بها في الحومه، تسمع غير توب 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 توب. اغلب الاوقات نتلاقى بهم في l'alimentation، تلقاه شاري 5000 كاشير يقصر مع مول الحانوت، يقول واك تعرف الدار ما مشي هنا وراني خارج بالك السمانه الجاية، يكذب ما هو خارج ما والو، غير باش يبان الناس باللي ما عندوش الوقت وراه مشغول. وإلا كنت تقرا في الجامعة تلقاه دائما يكحل تم 208 تاعو هذيك رايح جاي aller-retour، يقاريها يبقى يدخل الجامعة يقبضوه les agents، واش يقول لهم؟ نقرا هنا، يكذب تاني ما يقراش هنا، هذا جاي كحل برك. كاين عرس ولا cortège تلقاه، وفاة تاع كاش واحد تلقاه، شعايله راحوا العمرة وجا تلقاه. غريبة في الامر انه لو كان يجوا هذوك يخدموا l'électricité ولا يخدموا ال égout حاشاكم تلقاه، يقول لهم زعما ودي الخيط هذاك راه دار la masse ديك خطره، ال égout يقول لهم ودي راه تبوشه وعيطت لكم وما رفدتوش، يحب يبان، يشتي يبان. وحنا منين داك في الحومه يجي يخرط علينا يقول لنا ودي راني شاد مقاول وجدوا رواحكم ان شاء الله راكم رايحين تخدموا معايا، وتتقول خلاص صوفيت وقي يكذب يكذب. فكرني لا نسيت كاش حاجة في les commentaires.